يا مريم ورقزيب شور شور مريم ورقزيب شور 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 المنطقة الشرقية مكونة من 24 مقيما من الجنسية الباكستانية تتراوح أعمارهم بين العقدين الثالث والرابع. امتهنوا ارتكاب جرائم احتيالية بذات النمط والسلوك الإجرامي استولوا من خلالها على مبالغ مالية تجاوزت 35 مليون ريال، وذلك من خلال استهداف المواطنين والمقيمين بإرسال رسائل نصية تتضمن ادعاءات وهمية كالفوز بجوائز مالية أو طلب تحديث البيانات البنكية، وبعد إفصاحهم عنها وتزويد المحتالين بها يتم تنفيذ العمليات المالية. كما ضبط بحوزتهم على عدد 73 هاتفا متنقلا لتنفيذ جرائمهم ومبالغ نقدية تقدر ب